بك في afrique.com. مرحبا. اليوم يعني احسن cadeau يظهر لي بعد خاصة 23 سنة ما هزيناش coupe d'Afrique، يعني coupe في بطوله الفتيات، واليوم نراو تكريم من احسن ما فما يعني. شوف، احنا هذا الكل داخل في عملية تغيير وتطوير الشكل العام، وهذا جزء من الخدمة اللي نخدموا فيها، حتى من ناحية التكريم، المكان، l'événement، كيف ما شفنا تقديم المريول الجديد، هذاك هو جو moderne classe على مستوى راقي، وذيك هي النادي الافريقي. احنا راهو قاعدين نقدموا برشا، وهذا اضافه للنادي الافريقي. في نفس الوقت راهو يصلح حتى للاندية الاخرى، مش معناها مش تواكب، مش تخلط. هذا هو معناها. انا ساعات نقول راهو النادي الافريقي مش عملية جمعية ولا كيف ما يقولوا، ماناش قاعدين كيفاش الكلمة هي تقال، هو نفتخر واحنا باللي نقوموا به، اما ماناش قاعدين نزايدوا. النادي الافريقي بالاسلوب اللي قاعدين نخدموا فيه مش تكون هي القاطره اللي مش تهز الاندية الكل معاها، معناها الناس الكل مش تقدم، واحنا بحول الله قاعدين ماشيين على نفس النسق، وديما في نسق تصاعدي، ومزلنا بنينا في الفروع الكل. النتائج بدات تجي، مازال عندهم 4 للاولاد، 4 quatre titres اولاد و deux titres بنات، وعدونا كونه يجيبوهم السنة زاده. نحبوا نلمدوا كل شيء، وان شاء الله كان كملنا السنة بنفس القوه، حتى ال rythme يتبدل ونوليو نمشيو ل palier اخر اللي هو palier les titres اللي ما عادش نجموا نطيحوا له، تو فات فما standing لازمنا نقعدوا فيه. وانا هذا اللي نوعد به الكلوبيستيه، وما نسمعوش الكلام الجانبي اللي يهز ويحط. انا دمي club معناها زايد. كلمة جمهور النادي الافريقي. نعم. كلمة جمهور النادي الافريقي يعني. جمهور النادي الافريقي نقول له راهو ال club جمعيتي وما نتخلاش عليها من اي مكان انا فيه ومن اي موقع، وديما في ال club وديما واقف على ال club، وما نخلي حتى حد يتشمت فينا. شكرا. سي سليم، شنو تقول للجنة التنظيم اللي كنا نهارين تقدم لنا احتفالات من نوع عالمي؟ حتى هي قاعد يعطيهم الصحة، نشكرهم، وقاعدين يتطوروا ونوصيهم يردوا بالهم، راهو ما عادش نطيحوا تحت ال niveau هذا، لازم يزيدوا يقدموا ويزيدوا يحسنوا. معناها هذا c'est le minimum اللي مازلنا نرضاو به في ال club، معناها الغلطة رد بالهم.